جندت الرئاسة العامة بشؤون المسجد الحرام جميع أجهزتها لاستقبال المصلين والمعتمرين، متخذة التدابير الوقائية والاحترازية كافة للحفاظ على سلامتهم، حيث يتم غسيل المسجد الحرام وتطهيره وتعقيمه 10 مرات يوميا، كما تقوم بغسيل وتعقيم جميع أرجاء المسجد الحرام وساحاته خلال 15 دقيقة بين كل وفد من المعتمرين والوفد الذي يليه. تقوم الرئاسة بتعقيم وتطهير المسجد الحرام ب40,000 موظف وموظفة 10 مرات في اليوم والليلة، ونقوم كذلك بتعقيم دورات المياه وغسلها إلى 6 مرات في اليوم والليلة. كل هذه الجهود وأكثر تقدمها الرئاسة متشرفة وسعيدة بخدمة هؤلاء الضيوف الرحمن وفق التطلعات الكريمة من القيادة الرشيدة الذين يؤكدون دوما على تقديم أرقى وأفضل وأجود الخدمات لقاصدي الحرمين الشريفين. يتم الإشراف على أكثر من 100 مشرف ميداني لمتابعة سير العربات والتأكد على تطبيق الإجراءات الاحترازية وتوفير 26,000 عبوة ماء زمزم يوميا لخدمة ضيوف الرحمن. من الحرم المكي، هيفاء الأمير، الإخبارية.